بكم. معكم رضا الشيخ من قناة الخير في الشارع. الحلقة اللي فاتت تكلمنا على لو موديل اوزي. سيتي لو بروميير كور في الاركيتكتور اوزي. هنايا هضرنا على لي كوش، هضرنا على لي 7 كوش، شفنا لو ميساج كيفاش تتوقع عليه لونكابسولاسيون ديال لي دوني، كيفاش تتوقع على ديزونكابسولاسيون في لو كوتي ريسبتور. اليوم غادي نهضروا على لو موديل تي سي بي اي بي. اليوم غادي نهضر خصوصا على لي دو بروتوكول ديال تي سي بي اي يو دي بي، لي دو بروتوكول اللي كاينين في لاكوش ترونسبور. كما كتعرفوا ان لو موديل اوزي فيه لي 7 كوش ديالو. عندنا لا كوش ابليكاسيون باردون، عندنا لا دوزيام كوش عندنا بريزونطاسيون، عندنا لا تروازيام كوش عندنا لا كوش سيسيون، هنا تتوقع ليتابليسمون دو كونيكسيون، عندنا لا كوش ترونسبور. Après on a la couche réseau. Après on a la couche liaison de données. Et la dernière couche on a la couche physique. هنايا كما كتعرفوا عندنا في لو موديل اوزي عندنا 7 كوش. لو موديل تي سي بي اي بي جا وهو يريزومي لينا هاد الموديل اوزي، عطانا 4 كوش. كما شرنا ليه الحصه اللي فاتت انه هاد لي 3 كوش اللي الفوق كيتسماو دي كوش بوتون بو، وهادو اللي لتحت كيتسماو بروش اون بروش. هنايا في لاكوش ترونسبور هضرت على واحد دو بروتوكول اللي هما قلت لكم نوطيهم في واحد الطريقه اللي انا غادي نرجعوا عليهم، هما تي سي بي اي يو دي بي. هاد لي دو بروتوكول هادو واحد فيهم اورينتي كونيكسيون وواحد نون اورينتي كونيكسيون، غادي نهضروا عليهم من بعد. خليونا دابا نشوفوا لو موديل اللي هو تي سي بي اي بي. لو موديل تي سي بي اي بي جا هو يجمع هاد لي 3 بروميير كوش، جمعهم في كوش وحده سماها ابليكاسيون. ابخي هاد ترونسبور بقات هي في لا نوميناسيون ديالها ترونسبور تا في لو موديل تي سي بي اي بي. لا كوش ريزو ولا سميتها في لا نوميناسيون ديالها ولا سميتها انترنت. وفي هاد لي دو كوش هادو تجمعوا لي زون دو دوني او فيزيك، عطاتنا واحد الكوش سميتها اكسي ريزو. Pour l'encapsulation مع désencapsulation ديال لو ميساج بقى لو ميم برانسيب. كاين موديل اوزي، كاين لو موديل تي سي بي اي بي، كيتزاد لونتيت بور الميساج. في كل كوش تيتزاد واحد لونتيت باش تيدونتيفي هذيك لاكوش، باش ملي توصل لاكوش اونولوج في لو كوتي ريسبتور تعرف لو ميساج انه ديستيني لهاد الكوش وماشي للكوش اللي تحت منه. في لا دوزيام بارتي من هاد لا فيديو هادي غادي نهضر على لي دو بروتوكول اللي هو تي سي بي و يو دي بي. علاش؟ لانه كل ابليكاسيون و اش كتستعمل، سواء كتستعمل تي سي بي سواء كتستعمل يو دي بي. بقاو معايا نشوفوا لا دوزيام بارتي. بعد ما تكلمنا على لو موديل تي سي بي اي بي، شفنا لي كوش كيفاش تريزوما بارابور لو موديل اوزي. ولا عندنا في لو موديل تي سي بي اي بي ولا عندنا 4 كوش اللي هي ابليكاسيون و ترونسبور انترنت و اكسي ريزو. هنا دابا غادي نسبيسيفي لا كوش اللي بنهضر عليها اللي هي ترونسبور. لا كوش ترونسبور اللي قلنا انه عندها دو بروتوكول، عندها بروتوكول تي سي بي وعندها لو بروتوكول يو دي بي. هذا Transmission Control Protocol، هذا User Datagram Protocol. هذا كيتسمى Orienté Connexion وهذا Non Orienté Connexion. كيفاش؟ هنا غادي نكتب انايا انه غادي نهضر على تي سي بي. انا عندي باغ اكزومبل ان يوتيليزاتور، عندي اون ماشين ولا اورديناتور بغيت تكونيكتا ان سيرفور. انا عندي هنا مثلا سيرفور هو هذا مثلا un serveur, وعندي هنايا une machine client. انا بغيت نكونيكتا ليه. كما كتعرفوا انا مثلا بيمشي للسيرفور راه خصني ايطابلي معاه واحد لا كونيكسيون. ابخي عاد غادي ندير لي شونج دي دوني باردون، عاد لا تروازيام ايطاب غادي نجي وغادي نتديكونيكتا من السيرفور.
يعني في الاول تاع ليتابليسمون دو كونيكسيون كنصيفط ليه واحد لا روكيت. هذيك لا روكيت اش فيها؟ فيها الميساج سينكرون سينك وفيها واحد لو نيميرو دو سيكونس اللي هو باغ اكزومبل اكس باش كيرد عليا السيرفور الا كان ديسپونيبل كيرد عليا بسينك ان ميساج سينكرون ابخي واحد لو نيميرو دو سيكونس بروبر au serveur اللي هو y و لا سي كا l'accusé de réception x plus 1. علاش x plus 1؟ إلا جاوبني هو ب x plus 1 يعني راه ديجا إلا reçu x يعني باش تيانكريمونتي و تيصيفط ليا accusé de réception x plus 1 يعني راه وصلو ل x. باش كيجاوبو لو كليون كيجاوبو بواحد لا روكيت اللي فيها ACK y plus 1. علاش y plus 1؟ اللي هو صيفط ليه y plus 1 يعني راه وصلني y. هنا كتسمى هذا l'établissement de connexion en 3 temps. 3 temps علاش؟ voilà le premier temps, deuxième temps, troisième temps. يعني كانت l'établissement de connexion en 3 temps. انا هنايا ديجا وقعت l'établissement de connexion باردون. دابا اش بندير ليشونج ديال لي دوني. هنايا بندير ليشونج ديال لي دوني. ايماجينيو السيرفور دابا صيفط ليا 3 ديال لي روكيت en même temps هما هادو فوالا. صيفط ليا اجي نبدل لا كولور صيفط ليا x وصيفط ليا x plus 1 وصيفط ليا x plus 2 3 روكيت. انا جاوبتو باش جاوبتو ب x plus 1 جاوبتو ب x plus 1. Ça veut dire quoi? جاوبتو ب x plus 1. Ça veut dire que ما وصلاتوش x plus 1 وما وصلاتوش x plus 2. لأنه كما قلنا قبيله فاش درت ليه لاكيزي دو ريسبسيون x plus 1 هنا راه وصلو ديجا x. دابا هنايا قال ليه بحال قال ليه صيفط ليه x plus 1 يعني هو ما عرف كاع واش صيفط ليه هو x plus 1 و x plus 2 هو راه صيفط ليه 3 روكيت هو وصلاتو هي وحده يعني ما افترضتوش هو باش يتريتي 3 روكيت. الوغ اش كيدير لو سيرفور بويسكو هو ما قالش يوصلو 3 en même temps يتريتيهم صيفط ليه x plus 1 x plus 1 يعني دابا اتفقوا لو كليون مع لو سيرفور انه هو ممكن يتريتي روكيت وحده يعني دابا تيصيفط ليه روكيت وحده يعني تيصيفط ليه دوني بدوني. ما يمكنليش مثلا يصيفط ليه 3 دقه وحده يعني ماشي في لا كاباسيتي ديال الكليون. هنا كنهضر على لو فونيتراج. لو فونيتراج في الاول تيصيفط 3 يعني تتكون عندي واحد لا بوند باسونت مثلا هما هادو مثلا اللي فيها انا مثلا هو صيفط ليه في الاول 3 نتلاها بحال هكا صيفط ليه 3 ولكن هو ما قادش يوصلوه 3 دقه وحده. اش ولا كيصيفط ليه هي واحد. يعني اش كيدير لو برانسيپ ديال الفونيتراج؟ لو فونيتراج بحال قلتي تيعطي لو بوزوان في الريزو يعني بحال دابا لو كليون مع لو سيرفور خصهم مثلا هيلين وحده تعطيه هيلين يعني ما تيوكوبيش لا بوند باسونت كامله وما تيستعملهاش كامله. يعني علاش ما غادي يستعمل انا لي ريسورس كاملين وانا ما محتاجش ليهم كاملين يعني تيعطيه القدر اللي بغا هو في لا بوند باسونت. هذا هو لو برانسيپ ديال لو فونيتراج او ترانسميسيون دو دوني. ايماجينيو معايا دابا انا ساليت لي دوني ساليت كلشي دابا بغيت نديكونيكتا من السيرفور غادي نصيفط لو كليون واحد لا روكيت اللي هي فيها السيكونس اللي هو x غادي يجاوبو لو سيرفور بواحد السيكونس اللي هو غادي يجاوبو بواحد لا روكيت اللي هي في باكوزي باسيكا تساوي x plus 1 باش نديكونيكتا والسيرفور براسو تيعاود يصيفط روكيت اخرى اللي فيها كلوز ميساج كلوز اللي هو فيه لا سيكا x plus 1 و سيكونس اللي هي y وكيعاود يجاوبو لو كليون بواحد لا سيكا ديال y plus 1 كوم كوا انه راه ديجا وصلوا لو y. هادو
كيتسمى لا ديكونيكسيون ولا لا ليبراسيون دي ريسورس كتم اون 3 طون موديفيي. في الاولى لا كونيكسيون كتكون اون 3 طون، هذه كتكون اون 3 طون موديفيي. كنتمنى انه كلشي كان واضح هنايا، لانه هذه الطريقه باش تشرح هاد الموديل تي سي بي مع الاي دي بي. غادي نشوفوا في الاي دي بي. في الاي دي بي قلت لكم ما تكونش ليطابليسمون دو كونيكسيون. الاي دي بي ما كيتسوقلكش، كيصيفط لك لي روكيت كاملين لي دوموندتي انت، سواء وصلوك ولا ما وصلوكش، يكون لي فيشي اوغاني ما كيهموش. يعني هنا فين كنهضر لكم على باردون، فين كنهضر لكم هنا على لا فيابيليتي. في التي سي بي تتكون لا فيابيليتي، ولكن هو ثقيل بارابور لي دي بي. لي دي بي كيصيفط لك دغيا لي دوني، سواء وصلوك ولا ما وصلوكش، ما وصلوكش يعاود يصيفط لك ثاني كلشي، كيصيفط لك ثاني لي دوني. تي سي بي لا، تصيفط لك اكوزي دو ريسبسيون، يعني راه وصلوني، كيعاود يصيفط لك الطرف الاخر. هكا يخدم التي سي بي، وفيه ليطابليسمون دو كونيكسيون وفيه لا ديكونيكسيون بارابور لي دي بي. الحلقه ديال اليوم سالات واحد ريكابيتولاتيف على هادشي اللي شفنا لي كوش ديال موديل تي سي بي اي بي، شفنا الفرق بين تي سي بي و يو دي بي، شفنا ان هذا اورينتي كونيكسيون و يو دي بي نون اورينتي كونيكسيون، شفنا كيفاش لي روكيت بور ليطابليسمون دو كونيكسيون، شفنا كيفاش لي شونج ديال لي دوني، شفنا اوسي كيفاش تتكون لا ديكونيكسيون في الموديل تي سي بي، شفنا ان لي تي سي بي فيه لا فيابيليتي و اليو دي بي ما كايناش لا فيابيليتي. غادي نشوفوا لي زابليكاسيون اونسويت اللي كيستعملوا تي سي بي و لي زابليكاسيون كيستعملوا يو دي بي. هادشي غادي يجي من بعد. الدرس اللي جاي مورا هذا ان شاء الله غادي نتكلم على لي زادريس اي بي، غادي نشوفوا لادريس اي بي، غادي نشوفوا لي كلاس ديالهم، نشوفوا الانواع تاع لي زادريس اي بي، غادي نشوفوا لي بلاج، غادي نشوفوا كلشي اللي عنده ريلاسيون مع لي زادريس اي بي. كنتمنى ان الحلقه ديال اليوم عجبتكم، ولا عندكم شي اقتراحات ولا شي تساؤلات كيف العاده راسلونا عبر البريد الالكتروني اللي غادي تلقاو في لا ديسكريبسيون ديال هذا الفيديو. وما تنساوش تيليجيو لا باج فيسبوك وتابوناو سور لا شين يوتيوب باش توصلوا ديما بالجديد ديال لا شين ديالنا. والسلام عليكم الى حلقه قادمه ان شاء الله.